السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم طارق زيدان، والنهاردة إن شاء الله هنتعلم مع بعض إزاي أقدر أعمل صفحات بالطول وصفحات بالعرض في نفس مستند الوورد الواحد. يعني هو هيبقى يكون فايل وورد واحد، لكن في بعض الصفحات هتبقى بالطول اللي هو النوع بورتريه، وصفحات تانية هتكون بالعرض اللي هو النوع لاندسكيب. ده المستند اللي هنشتغل عليه النهارده. طبعا لما بتقف فيه كده في أي مكان بيكتب لك تحت هنا أنت واقف في الصفحة رقم كام، وعدد الصفحات كلها بتاعة الفايل كله كام. هنا أنا واقف في الصفحة رقم واحد، والفايل ده كله عبارة عن 4 صفحات. طبعا هو الشائع جدا ان الناس لما بتحب تعمل صفحة بالطول او صفحة بالعرض بتيجي هنا على لي اوت، وتروح هنا على اورينتيشن، وتختار مثلا النوع بورتريه لو انا عايز اعمل الصفحة بالطول، او لاندسكيب لو انا عايز اعمل الصفحة بالعرض. لكن لو طبقنا كده لاندسكيب مش بتطبق على صفحة واحدة بس، لا دي بتطبق على كل صفحات المستند اللي انا فاتحه دلوقتي. احنا طبعا مش عايزين الكلام ده، احنا عايزين نطبقها على صفحة واحدة من الصفحات بتاعة المستند او كذا صفحة يعني على حسب، وهنخلي الباقيين بالنوع اللي هو بورتريه. نعمل الكلام ده ازاي؟ طبعا نرجع الاول زي ما كنا عشان نرجع الوضع الطبيعي ده. كده الصفحات كلها بالطول. عايزين دلوقتي مثلا وليكن على سبيل المثال الصفحة رقم 2 الأولى تكون بالطول، رقم 2 تكون بالعرض، رقم 3 و4 يكونوا زي ما هما بالطول. يعني هنخلي بس 2 هي اللي تختلف وتكون بالعرض. زي ما انت شايف كده رقم 2 اهي، الصفحة رقم 2 هي بالطول دلوقتي، عايزين بقى نخليها تكون بالعرض. طيب هنعمل ايه؟ أول حاجة بنيجي نقف على آخر سطر في الصفحة اللي قبلها. يعني الصفحة رقم واحد دي اللي هي قبل الصفحة رقم اتنين، هنقف على آخر سطر فيها هنا مثلا، آخر سطر فيها تمام. وبعد كده هاجي هنا على لي اوت وعلى السكشن بتاع بيج سيت اب، وهاجي هنا على السهم الصغير ده كده ادوس عليه، هيفتح معايا الشاشة دي كده. هاجي هنا اختار الصفحة اللي انا عايز اخلي العرض بتاعها عامل ازاي، بالطول او بالعرض. انا عايز اخليها دلوقتي بالعرض اللي هو لاندسكيب، يبقى اختار لاندسكيب. وهنا بقى اختيار مهم جدا اوعى تنساه، ان انا لازم اغير الاختيار ده واخليه this point forward، لان لو خليت all document يعني كده بطبقه على كل المستند بتاعه، وده طبعا مش عايزينه. احنا عايزين نطبقها على صفحة معينة بس. هنقول له this point forward، وبعد كده هدوس اوكي. هلاحظ ان الصفحه الاولى فضلت زي ما هي بالطول، الصفحه الثانيه بقت بالعرض، لكن هتلاحظ برضو ان الثالثه والرابعه والخامسه لحد اخر صفحه عندي بقى كلهم بالعرض. طب ازاي ارجع الصفحات دي تاني اخليها زي ما كانت الاول بالطول؟ انا عايز بس الصفحه رقم 2 بس هي اللي تفضل بالعرض. ازاي ارجع البقيه اخليهم هم كمان يبقوا بالطول؟ هنعمل حاجه سهله جدا. هنيجي هنا على اخر الصفحه بتاعتنا اللي انا عايز اخليها بالعرض، اللي هي الصفحه رقم 2، هاجي على اخر سطر فيها وليكن السطر ده كده مثلا، وهاجي برضو على نفس الكلام لي اوت وادوس على السهم الصغير ده كده، واجي هنا اختار بورتريه واختار ابلاي تو. هقول له هنا this point forward الاختيار ده عشان اقول له ان من بعد الصفحه دي كلهم هيبقوا بورتريه، واقول له اوكي. بص كده دلوقتي هتلاقي الصفحه رقم واحد بالطول، الصفحه رقم اتنين بالعرض، رقم ثلاثة بالطول، واربعة بالطول، وخمسة ونفس الكلام زي ما احنا كنا شغالين. لو جينا صغرنا كده الزوم او الفيو عشان تشوف المنظر، اهو ده المنظر، ادي صفحه بالطول واحده بس بالعرض، والباقي تاني زي ما كان بالطول. كده يكون درس النهارده انتهى. لو انت استفدت من الفيديو ده ما تنساش تعمل اشتراك في القناه عشان يوصلك كل فيديو جديد بنزله على قناتي، وكمان تعمل لايك وشير للفيديو. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.